السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ وياكم حسين وبقناة جديدة وبحلقة جديدة من لعبة بوبجي. شباب، بذيك القناة وايد كانوا يقولوا لي خلينا نلعب بوبجي. هسه مو بذاك التليفون ما تصير بوبجي، فاشتريت تليفون جديد فتلعب بوبجي. لو قلت خلنا اسوي قناة جديدة، سويت قناة جديدة، هسه قاعد اصور. بس شباب، راح اسوي هذا الفيديو صغير لان تعرفون جايين خطار حتى اطلع من اللعبة. لا، يا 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 شباب، راح اقص في الفيديو شوي وارجع لكم. انا هذا انا هذا هذا اول لوك، الثاني هسه حجيب. وين الثاني؟ هذاك الثاني شفته. وين الثالث؟ وين الثالث؟ لحقت، يمكن لحقت هذا. اوف، الدم جواي شباب. يلا حقطع الفيديو، لا تنسوا لايك وتشتركوا بالقناة. يلا مع السلامة. راح اكمل الفيديو حول الكواليس.